طلبت منكم انكم تسالوني اسئله في حسابي في انستغرام، اليوم راح اجاوب على اغلبها، يعني مو الكل، يعني اغلبها. السلام عليكم، معكم النودي اوسم، واذا ما كنتم مشترك وحاب تصير من الاوسمين انزل تحت سوي سبسكرايب، واذا حاب انك تصير اوسم مره اسطوري ليفل ماكس انزل تحت سوي لايك. خلونا نوصل هذا الفيديو اكثر عدد ممكن من اللايكات. فاذا ما انتم متابعين على انستغرام روح سوي لي فولو الان، لانه دائما كل يوم في تفاعل هناك وحركات يعني. ووصلنا امس 100,000 متابع، الحمد لله، شكرا لكم يا اخوان. وخلونا نخش في الاسئله. انت ساكن لحالك بالشقه اللي فيها السيت اب الجديد؟ هذا السؤال ما ادري ليه قاعد يجيني مره كثير، لكن انا ماني ساكن هنا يا اخوان. انا ساكن في بيتنا، ترى السيت اب هذا في بيتنا. انا ساكن مع اهلي، يعني مو اني رحت مكان واستاجرت استوديو، ما يداري ليش. لا انا بنيت هذا كله اوكي، بس انه لسه في بيتنا. يعني انا اخلص تصوير كل شيء، يعني اجي اشتغل بس انه غرفتي تحت مع اهلي. انا ساكن مو استوديو ناس وموظفين، لا بس انا لحالي، بس ساكن مع اهلي انا، يعني بس اطلع الدور الاخير واشتغل، بس انا ساكن مع اهلي يعني. When we will get a song for you and Tobbs in 24 hours. سؤال انه متى راح نشوفك انت وتوبز تسوي اغنيه في 24 ساعه زي اغنيه دريم اللي سويتها انا وتوبز. قاعدين نفكر في الموضوع انا وتوبز، قلت له نسوي اغنيه في 24 ساعه يعني انا وتوبز مره ثانيه، يكون الفيديو في قناته وفي قناتي وفي اي مكان، ما عندي اي مشكله، اهم شيء نسوي الشغل. انا احب اسوي اغاني مره كثير، كذا راح نسويها في المستقبل 100%. هل انت بالجامعه ولا متخرج؟ انا هذا اخر ترم لي في الجامعه، الحمد لله يا رب، الحمد لله خلاص، الحمد لله هذه اخر سنه لي في الجامعه، ما عاد حدرس مره ثانيه، خلاص اتخرج وافتك من الجامعه مره، من الدراسه كلها. الله يوفقكم كلكم ويوفقني، وان شاء الله كلكم تحققوا اللي تبغوه، تسووا اللي تبغوه، ترتاحوا ان شاء الله بعدين. وش الشيء اللي عندك فوبيا منه؟ اكثر شيء عندي فوبيا منه دائما، يعني للان يعني عندي فوبيا منه، ما مستحيل اتوقع اني اتخلص منها، اللي هي الارتفاعات او الاماكن العاليه، مره اخاف منها يا اخوان. انا الدرجه لما يطلع مولات، درجه المولات ما احب اطالع تحت، لاني اقعد اتخيل اني قاعد اموت. انا انسان دائما اتوقع اسوء شيء، فدائما اتوقع اسوء احتمالات، فدائما كذا لما طالع من درجه اني طايح اتوقع اني بموت، حرفيا والله حرفيا قاعد اتوقع اني بموت. متى الاغنيه الجايه؟ الاغنيه الجايه مره قريب، راح تكون الاغنيه هي من الالبوم الجاي، بس راح تنزل سنجل لحالها مره قريبه. الاغنيه مره حلوه، مره حلوه، من احلى الاغاني اللي سويتها في شهر مارش على كيف ما تسميه، راح تكون في بدايته، ما ادري اذا اول اسبوع ثاني اسبوع ما ادري، بس انها مره قريبه، مره خلاص الاغنيه جاهزه حرفيا. مره متحمس انكم تسمعوها، الاغنيه مره حتكون حلوه. سؤال يقول متى ينزل الالبوم؟ انا للان ما حطيت موعد محدد، ما بحط موعد محدد عشان لا اكل زق بس انه حرفيا خلصنا تقريبا نص الاغاني المفروض انها تكون فيه. ما حط موعد، بس انه ما راح يكون بعيد، يعني ما اتوقع انه راح يكون بعد نص السنه، اذا ما كان قبل اكثر كمان، بس حيكون قريب يعني. من تجربه جديده قاعد اسويها في حياتي حرفيا، لان يوم ما فكرت اني اسويها لين يومنا هذا وهي ماكله مخي بشكل مو طبيعي، يعني حرفيا اكثر شيء ماكل مخي هذا الشغل اللي قاعد اسويه الان. فيا سؤال يقول لو فكرت تترك اليوتيوب هل من الممكن انك تكمل في مجال الراب؟ انا ما اتوقع اني افكر اترك اليوتيوب اي وقت قريب، حتى لو تركت اليوتيوب او تركت قناتي راح تلاقوني اشتغل برضو في اعمال لها دخل في اليوتيوب، او في اي شيء له يعني اعمال تشوفوها تنعرض، سواء فيديوهات، فيديو كليبات، اغاني. عندي افكار مره كثير دي الاشياء، ما اتوقع اني راح احس اني راح اوقف، لانه هذا الشيء الوحيد اللي بسويه في حياتي. يعني احس لو اني ماني قاعد اشتغل في اليوتيوب، او اني ماني قاعد اسوي اغاني، او اني ماني قاعد اسوي مثلا فيديوهات في الجيمنج او لايف ستريم او اي شيء، ما اتوقع اني راح اسوي اي شيء ثاني في حياتي، لانه حرفيا هذا الشيء الوحيد اللي احس ابغى اسويه. شيء ثاني غير كذا ما ابغى اسوي، يعني احس انه انا هذا مكاني، غير كذا ما لي مكان، عارف؟ اي شغله ثانيه، اي شغل ثاني ما احس انه ابغى اسويه. سؤال يقول ليش ما تكلمت عن موضوع سبوكي ودخول الماسونية؟ للأمانة سؤال مرة كويس، وشايف انه كان مثير جدل في الفترة الأخيرة مرة كثير. في الفترة الأخيرة في اليوتيوب ناس كثير كذا حللوا من عندهم انه سبوكي دخل الماسونية بسببه لآخر، ما ادري ليش، لأنه كان قاعد فجأة سحب على قناته، وكان قاعد ينزل أغاني بوستراتها غريبة وكلمات اغاني كانت غريبة صح. بس لما جيت اسمعها انا يعني جيت سمعت اغاني سبوكي قبل كذا، فاهم؟ فانا كنت فاهم ايش قاعد يسوي هو. ناس كثير كانوا يمنشنوني، يسالوني في الخاص في كل مكان، حتى في التعليقات، انه ليش ما تتكلم عن سبوكي ليش انضم للماسونية. انا قلت من جدهم دول، هل من جد في ناس مصدقين انه سبوكي ممكن ينضم للماسونية، او حتى اي يوتيوبر عربي؟ موضوع الماسونية انسان كنت مرة متعمق فيه، قريت عنه مليون شيء، مستغرب انه في ناس مصدقين انه ممكن يوتيوبر يدخل الماسونيه، او انه كذا بالعلن يبين لهم انه انا دخلت الماسونيه العم الفله شوفوا الفيديو حقي. ما اتوقع انه في اي يوتيوبر قاعد يدخل الماسونيه، بس اللي مزعلني اكثر انه في ناس اخذت الموضوع عشان بس تبى تنشن. حرفيا في ناس حتى ما طلعوا على الحقائق، ولا راحوا كلموا سبوكي بنفسه، او انه راحوا دوروا على اي شيء. يعني انا عارف سبوكي، فاهم؟ اي نعم بعد الديسات اللي صارت في 2019 وزي كذا،
ما كنت اعرفه وقتها، بس بعدين تعرفت عليه. الادمي مره طيب يا اخوان، يعني ما هو ما صح مو خوي مره، بس انه اعرفه يعني، نلعب معاه في ديسكورد زي كذا، حتى في البثوث كان يجي معنا كثير. فاستغربت من الناس اللي قاعدين يقولوا انه هو دخل ماسونيه ويعبد الشيطان وكذا، اشياء داخله في بعض ما لها اي معنى. وصح اي نعم، هو بعض كلمات اغاني كان فيها كلمات يعني لك عليها، بس مو هذا مو يعني انه هو دخل ماسونيه وللعلن ويلا شوفوني. بس انا مزعلني موضوع انه الناس قلبت عليه الفتره، لانه هو كان دائما فيديوهاته زمان كان يقول صلوا على النبي و يعني كان دائما، كان بالعربي كان دائما شخصيته الولد المطوع اللي قاعد يطلع في اليوتيوب ويسوي الجيمنج. هو تغير شخصيا، هو تغير، فما عاد صار يسوي دي الاشياء في فيديوهاته. فالناس بعدها قلبت عليه، فاهم انه انت ليش صرت زي كذا، ارجع زي زمان. يعني هذا شيء شخصي حرفيا، يعني انت ما لك دخل بحياته الشخصيه. يعني انا ما قلت في اي فيديو لي من يوم ما بدات لين دحين في بدايه الفيديو قلت يا شباب صلوا على النبي. هل هذا يدل انه انا انسان يعني واحد ما يصلي على النبي في حياته كافر اي شيء؟ لا، بس انه هذه اشياء ممكن هو بطل يدخلها في الفيديوهات، لانه هو مقتنع انه ما لها دخل في الفيديوهات. ممكن عارف، وانا اشوف انه هذا الشيء الصح، لانه انا ما احس انه ينفع تدخل الدين في اشياء انت قاعد تسويها كمحتوى. انا مره ما احب ادخل الدين في اي شيء قاعد اسويه. انا مره زعلني موضوع انه الناس قلبت عليه لانه هو ما كان يصلي على النبي في الفيديوهات. يعني انت هل محتاج انه سبوكي بس يذكرك انك تصلي على النبي؟ يعني لو سبوكي ما ذكرك انك تصلي على النبي ما كنت حتصلي على النبي. والله يا سبوكي ليه ما تصلي على النبي؟ حسبي الله ونعم الوكيل. نفس الشخص تلقاه ده اللي قاعد يقول سبوكي ليه ما تصلي على النبي، هو قاعد يسوي اشياء في حياته بس كذا. سبوكي ما صلى على النبي، لا هذه مشكله كبيره. فانا مستغرب انه يوتيوبرز كثير اخذوا الموضوع ده اتنشن، والناس قاعده تلفق له اتهامات، ترى هو زي كذا، واللي يحلل لك الموضوع كذا من خلينا ساكتين. بس يزعلني موضوع هذا انه الناس فجأة تقلب على يوتيوبر او شخص معين لانه شخصيته تغيرت. شخصيته شخصيا، ما نتكلم عن المحتوى حقه. اما انت مالك دخل، هذه حياته، هو انت شيء ما تعرفوه كمتابعين ممكن. بس احيانا الشخص يجي له ضغط من الشيء اللي قاعد يسوي. انا نفسيا يجيني ضغط مره كثير احيانا، احس لما اشتغل مره كثير او انه اسوي مقاطع او اي شيء، فاحيانا تحتاج انه الناس توقف معاك. هو ما يحتاج انك تبين للناس، والناس اصلا ما حتعرف، لانه اقدر افيك ان انا مبسوط طول حياتي قدام الكاميرا، ما حد راح يعرف. فاحيانا الواحد يحتاج دعم من جمهوره هو. فاللي زعل في الموضوع انه تلقى الناس قلبت عليه لسبب انه تغيرت شخصيته، مره يزعل الموضوع. فموضوع سبوكي والماسونيه هذا مره كان مزعلني، لانه الناس كل واحد كان قاعد يحل من كيسه ولا حد كان فاهم، واللي يدور الفيديوهات عشان يوصل ترند وما ادري ايش، مره كان مزعل الموضوع. فنقول ان شاء الله انه سبوكي بخير. ما اتوقع انه انضم للماسونيه، حتى هو نزل فيديو قال انه بخير. ممكن هو كان يمر بمشاكل بقى. فاللي من جد يحتاج سبوكي مو انكم تقولوا صلي على النبي ليه سبوكي تغيرت، يحتاج انه الناس توقف معاه. ذاتس ات. اتمنى الناس توقف معاه فعلا، لانه هذا الشيء زعل دائما في اي، لما يشوف اي شخص مشهور الناس تقلب عليه. من جد يحتاج دعم. انا اقول لكم وانا شخص مشهور، انا احيانا من جد احتاج دعم. صح من بوضح للناس، بس من جد احيانا تحتاج الناس توقف معك، لانه احيانا تحس انك وحيد في عالم الشهرة هذا. عارف انه الناس تعرفك بس في الانترنت، بس ما تعرفك شخصيا، وما تعرف انت بايش قاعد تمر. حرفيا الناس ما تعرف انت ايش قاعد تمر، ولا حد هيهتم. اي احد مشهور تشوفوه حزين، محبط، متغير، لا تقلبوا عليه، ساعدوا فعليا اي شخص، لانه انتم ما تعرفوا قديش الشخص هذا قاعد يمر بضغط في حياته. انا قاعد اتكلم لكم من منظور شخصي. مرة تكلمت كثير، كان سؤال واحد اقدر اختصر، بس مرة تكلمت كثير. بس anyway كان كلام في قلبي صراحة كنت حاب اقوله. وإيش راح تسوي إذا دخلت 3 مليون؟ كل أمانة ما أدري، للآن ما أدري. يعني نعم هو بقي لنا تقريبا 180 ألف مشترك إنه نوصل مليون 3 مليون، بس للآن ما أعرف إيش قاعد حسوي. ما أدري. محتواك نصفه إعداد وتصوير، وهذا اللي نشوفه، والنص الثاني مونتاج وقص، وهذا اللي ما شفناه. كيف تحافظ على المزاج وجودة الفكرة؟ يعني ايش المشاكل اللي تواجهك وقت المونتاج اللي ما نحس بيها؟ كل امانه سؤال مره حلو. شوف الاعداد والتصوير انا اكون خلاص يعني عارفهم او كاتبهم. المونتاج شوف على حسب، لانه دائما تجيني افكار في وسط المونتاج. احس لما تجيني افكار وسط المونتاج هي تخلي الفيديو احسن. لما ما تجيني افكار الفيديو ما يكون احسن، الفيديو يكون معتمد على ادائي انا في الفيديو. بس لما تجيني فكره وقت المونتاج بوف الفيديو يصير مره حلو. دائما تجيني افكار وقت المونتاج لما اسوي فيديو طويل. سؤال يقول ايش اسم الالبوم الجديد؟ هو مو البوم مصغر. انا لازم اذكركم يا اخوان كل مره عشان لا يحسبوا البوم مره كبير. لا، ألبوم مصغر 6 أو 5 أغاني. اسم الألبوم مشاعر، لأنه حرفيا راح يكون فيه له كمية مشاعر مو طبيعية. هي مشاعر كذا مختلفة من حياتي، فحبيت أجمعها كذا في أغاني واحدة. بعضها حزين، بعضها سعيد، كذا مشاعر كثير مرة. إنه حرفيا كل الأغاني عبارة عن مشاعر. إن شاء الله راح تسمعوه وتنبسطوا يعني. سؤال يقول ليش فكرت تغير السيت اب وين جولدي؟ بالنسبة للجزء الأول من السؤال ليش فكرت أغير السيت اب، لأني طفشت من السيت اب القديم وخلاص. يعني انا اصلا كنت ببني استوديو عشان اخذ راحتي فيه مره، لانه احيانا لما اصور تحت مع اهلي يكون فيه ازعاج وزي كذا، فما اقدر اكمل الفيديوهات. بالنسبه للجزء الثاني من السؤال فين جولدي،
اوكي اوكي انا ما جهزت كلام اني اقوله، لكن بالنسبه لجولدي يا اخوان انا كنت قاعد اتجاهل ذا الموضوع من اول. ناس كثيرين قاعدين يسالوني من يوم ما قلت انه فين جولدي فين جولدي. للاسف يا اخوان جولدي هو ما مات الحمد لله، ما مات يعني. جولدي يا اخوان ما هو عندي، ما هو عندي، هو انه راح عند شخص اخر يعني. ما بقول بعناه لانه ما احس اني بعته، فاهم. الفتره الاخيره يعني خليني اقول لكم انه خصوصا من يوم ما انا نقلت السيت اب اللي فوق وقاعد اصور هنا، ما صرت اتكي كثير في غرفتي ابدا، لانه ما في شيء في غرفتي، كل بي سي، الاغراض، كل شيء، كل شغلي هنا. فغرفتي ما كنت الا بس انام فيها حرفيا، انزل انام، فما كنت اجلس في غرفتي ابدا. فجولدي كان هناك لحاله، فحيطفش مره، عارف انه بس في الغرفه قاعد ما بيسوي شيء. قبل كم يوم بعنا جولدي، ترى مره مزعل الموضوع، انا قاعد ابتسم الان، قاعد يعني ابتسم بس مره زعلان. الفكره كانت انه انا ما ابغى يجلس لحاله حيطفش مره، لانه يحتاج رعايه. هو مو انه رعايه خلاص تحط له اكل ومويه ويلا سلام عليكم خليه في القفص، اكيد يحتاج احد يلاعبه ويحتاج اهتمام، خصوصا انه بغبغان يعني يحتاج اهتمام. في الفتره الاخيره ما كنت يعني مهتم ابدا، فما كنت ابغى اخليه زي كذا لانه حيطفش حرام، فاهم. اهلي امي وابوي كانوا دائما يقولوا انه خلاص يعني بيعه احسن بدل ما يقعد لحاله هنا طفشان يعني. كانت اختي كمان تهتم فيه، كانت تاخذ تلاعبه. انا ما شوف، انا بحاول بقدر الامكان اني ما ادمع، ما بدمع، ما ابغى مره، ما ابغى الموضوع يصير ايموشنال. اوكي هو ايموشنال بس ما ابغى يكون ايموشنال. في الفتره الاخيره ما كنت يعني مهتم فيه كثير، فقررنا انه نبيعه يعني عشان على الاقل انه يروح لشخص يهتم فيه اكثر. هو يحزنني الموضوع بس انا مبسوط انه على الاقل يعني لقى شخص مهتم فيه اكثر. يعني الشخص اللي اشتراه شخص مهتم بالحيوانات، عنده طيور كثير، فاكيد انه راح ينبسط جولدي مع الطيور الثانيه. انا ما راح ابكي، اوكي نو اتس فاكينج ساد، بس ما راح ابكي، ما راح دمي، ما راح اسوي زي نور ستارز، انا مبسوط له صراحه انه راح عند شخص يهتم فيه اكثر. عندي ريشته كتذكار يعني، حاطه عندي في السيت اب. I'm not crying you are okay. حتى ما راح احطها في العنوان ولا راح احطها اي مكان عشان ما ابغى احد يقول انه قاعد استخدم مشاهدات. not doing that. اول ما جبته كان عمره سنه، صغير كان مرة قضى حياته معه، تقريبا سنتين. not crying you are. ما فكرت تعرفين ايش اقول في الفيديو انه من احد يسألنا عنه، يعني هو زي كذا الحياة، فاهم. احيانا لازم تودع اشخاص من حياتك، عارف انه صار الموضوع دراما بزيادة، بس هو لازم تودع احيانا اشخاص من حياتك حتى لو الموضوع يزعلك، بس انه راح يكون للاحسن يعني لو ايش ما كان، فممكن يكون احسن لك واحسن للاشخاص. هو صح انه يزعل الموضوع انك تودع اشخاص، اللي زعل انه كان دائما يعني كل ما انام كنت طالع فيه قبل ما انام، كان يصحيني، كان مزعج لما يصحيني. والله ماني قاعد ابكي، حلقي اليوم تعبان. كان دائما لما اصحى هو كان يقعد يصحيني، كان مزعج. كنت لما نفتح النور في الصباح ما كنت اركز، كان يقعد يصرخ، وكان لما يطلع النور من الشمس كان يقعد يصحيني دائما بدون منبه، كان هو دائما يصحيني يسوي حركات وانا نايم، يدق القفص. اتوقع كذا يكفي. خلاص السلام عليكم، ان شاء الله اكون مبسوط اللي سألني هذا السؤال. بالنسبه لي ما كنت معتبره كحيوان صراحه ابدا، كنت قاعد اعتبره كصاحبي، كان روم ميت حرفيا. فيا الان هو عند شخص ثاني. اوكي هنا نهاية الفيديو، بس خلاص السلام عليكم. ماني قاعد ابكي، انت قاعد تبكي، امسح دموعك لانه ما شوف بزوره بكى ما حد مهتم. اوكي لا تبكي، انا ادري انكم كلكم كنتوا تحبونه، كان معي بالقناه تحبوه اكثر مني، انا اتس اوكي بس كان يعض كثير. بس السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا اول يوم يتم مقابلتنا مع الشخص الجديد. لسه ما سميناه، لسه ما جبنا له اسم. هلا بالحبيب.